يا الله. سلام عليكم. عليكم السلام، حياكم الله سماحة الشيخ هشام. مولاي حياك الله، الله يحفظ اخوي، الله يعزك. صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. أولا استفسار، إن تسمحون لنا. الله يحفظك سيد، الله يعزك. حياك الله. أنا ما أعرفك معذرة. ولا يهمك سماحة السيد. سماحة الشيخ هشام، من أول من نادى بإمامة أمير المؤمنين علي بن أبي طالب سلام الله عليه وقال أنه إمام معصوم؟ يا الله. من النبي صلى الله عليه وآله قال إن الإمام علي إمام معصوم. لا مو بهذا النص. طب لا القرآن قال ولا النبي قال، امال مين اللي قال ان الامام علي امام معصوم سماحة الشيخ هشام؟ افضلكم علي. جميل. اقضاكم علي. واقواكم علي واشجعكم علي، وهيترك زوجته تضرب علي، وهيجر البيع كالجمل المخشوش علي، ويسقط جنينه محسن. ان الله ورسوله والذين امنوا. الذين يكون ما فيهاش اسمة الامام علي وما فيهاش اسم الامام علي. ليه يا سماحة الشيخ هشام؟ بس بالله لا تغلق الخط علي يا شيخ هشام، لعل الله ارسلني اليك الان. ليه عقيدة الامامة هشة ضعيفة جدا عند اخواننا في الانسانية الامامية؟ لا مو هشة، لا مو هشة، معذرة. هذا نقاش، يعني انت هذا نقاش انت لا ما تريد به الحقيقة. لا اريد الحقيقة معذرة. بالله ما تقفل الخط، اريد الحقيقة. معذرة. ده اول ما حط الرجل للهروب. اريد الحقيقة. انت اثبت لي الان هذه الامامة. ما يوصلنا الى حقيقة. ليش يا شيخ هشام؟ ما يوصلنا الى حقيقة. انا سعيد ان انا بتكلم معاك، اثبت لي الامامة من القرآن او السنة. مع الاسف هذا ما يثبت حقيقة. انا اتصل غير وقت بك ان شاء الله. طيب انا مشغول. طيب شيخ هشام، انت الان في بث مباشر على قناة رامي عيسى يسمعك المئات سنة وشيعة، هل تستطيع ان تثبت لهم هذه الامامة ام تنسحب الان؟ تفضل. لا انسحب الان ما استطيع. افا عليك يا شيخ هشام، هذا يثبت ضعف معتقد الامامية الاثني عشرية. اثبت لهم هذه الامامة اللي كفرت الامة عليها. اثبت هذه الامامة يا شيخ هشام اللي كفرت الامة عليها. ارجو المعذرة. طيب شيخ هشام، ادعوك لمذهب اهل السنة والجماعة، فحاول تعيد التفكير بارك الله فيني. ماشي يا شيخ هشام. سكر. ارجو المعذرة، انسحب الان ومش مستحي، عادي عنده عادي. ارجو المعذرة هشام التميمي، انا مضطر ان انا انسحب الان. مش عارف بيعلموا الشيعة ايه في الحوزة، هذا من البصرة. وعادي ينسحب عادي، مفيش مشكلة ينسحب عادي. ليه؟ لأن الإمامة مش موجودة، لأن هذه العقيدة هشة، هذه العقيدة مخالفة للقرآن والسنة والعقل والمنطق والفطرة والإجماع والقياس وكل شيء. عقيدة من صنع البشر. كان معكم شيخ الشيعة المسمى بهشام التميمي.